ويلز وزوجة ولي عهد العرش البريطاني كيت ميدلتون إلى جانب زوجها الأمير ويليام خلال زيارة رسمية قام بها الزوجان لعائلات الأولاد الذين تعرضوا في مدينة ساوثبورت في إنجلترا، وهو ما يعد بمثابة عودة للأميرة كيت ميدلتون إلى ممارسة مهامها الملكية بعد العلاج الكيميائي الذي خضعت له مؤخرا. قررت كيت ميدلتون الانضمام إلى زوجها الأمير ويليام أثناء زيارته لساوثبورت، حيث في حادث في 29 يونيو الماضي في صف اليوغا والرقص. خلال الزيارة توقفت أميرة ويلز عند مركز ساوثبورت المجتمعي للتحدث مع أعضاء خدمات الطوارئ. أطلت الأميرة كيت خلال ظهورها الأخير مرتدية معطفا طويلا باللون البني مع فستان باللون الكستنائي بنقاط بيضاء، فيما ظهر الأمير ويليام مرتديا سترة رمادية اللون مع قميص باللون الكستنائي. تعد زيارة ساوثبورت هي الظهور العلني الأول لكيت بعد إعلانها عن الانتهاء من العلاج الكيميائي في شهر سبتمبر الماضي، وقد جاء هذا الإعلان بعد 6 أشهر من الكشف عن تشخيص إصابتها وخضوعها للعلاج. يذكر أن كيت ميدلتون كانت قد التقت مؤخرا بمراهقة تدعى ليز هاتون، والتي تبلغ من العمر 16 عاما وتعاني من المرض، وذلك خلال زيارة إلى قلعة ويندرسور في أكتوبر الجاري، حيث منح الأمير ويليام فرصة لليز لتكون المصورة الرسمية لحدث رسمي، وهو حفل توزيع الجوائز الملكية التي عقد في قلعة ويندسور. وقد عبر كل من الأمير ويليام وكيت ميدلتون عن إعجابهما بليز عبر حساباتهما على منصات التواصل الاجتماعي قائلين: تشرفنا بلقاء ليز اليوم في ويندسور، إنها مصورة شابة وموهوبة حيث ألهمتنا بقوتها وإبداعها. وتعد زيارة ساوثبورت هي الظهور العلني الأول لكيت بعد إعلانها الانتهاء من العلاج.